لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبأحسن الأحوال يا ربي. صراحةً توحشتكم بزاف، بزاف غبرت عليكم، كان عندي مشكل في التليفون كيف العادة، كان عمر ليا الميموار ديالو، هداك الشي علاش مابقيتش رميت حتى شي فيديو. أول حاجة بغيت نعطي شكر خاص لشي ناس اللي دعموني بزاف، واللي بارطاجاو معايا بزاف ديال الأفكار اللي نفعوني. كنشكر على رأسهم ماما اللي دعمتني وأيدتني في الفكرة أنني نكمل في اليوتيوب، لأن ديجا كانت عندي قناة وما كملتش فيها، كانت عندي قناة قبل ما نتزوج، ولكن الظروف خاصة هي اللي خلاتني ما نكملش فيها. صافي كنت حبست وملي بغيت نرجع صافي لقيت بلي القناة مشات ليا، نسيت على المود باس على بزاف ديال الحوايج. أصلًا ديك القناة ما كانتش يعني bien organisée، بزاف ديال الحوايج كانوا فيها خصهم يتقادوا، دونك قررت أنني ندير chaîne جديدة واللي هي اللي بديت فيها. وكيما قلت لكم الحمد لله ماما دعمتني، أختي حتى هي كنقدم لها شكر خاص بزاف بزاف. اللي واخا صراحةً كندابزو ونتغاوتو ونتخاصمو، ولكن راه في الأخير راه كتبقى اختك اختك، وكتبقى ضروري يعني سند ليك، ضروري كتبقى ت تعطيك واحد الرأي، ضروري كتخاف عليك، ضروري ما كتبغيكش مثلًا طيحي فشي حاجة، ضروري كتنصحك، بزاف ديال الحوايج. كنشكر خويا حتى هو اللي دعمني. كنشكر بزاف د الناس صراحةً. خالتي حتى هي بزاف دعمتني، كنشكرها بزاف، كنشكر بنات خالتي كاملين، كنشكر على رأسهم لبنى، كنشكرها بزاف بزاف على الدعم ديالها. وكنشكر صحاباتي حتى هما اللي صراحةً ما بخلوش عليا، دعموني، وكنشكر منهم رجاء، إيمان، كنشكر حتى صاحبتي دنيا، كنشكر وفاء حتى هي. صراحةً دعموني البنات بزاف بزاف، بارطاجاو لاشين ديالي، عطاوني أفكار، دعموني، كيدخلوا في كل ما كنلوح شي فيديو كيدخلوا كيبارطاجيوه، كيدخلوا يديروا لي جيم. يعني كيصيفطوا ليا آراء بزاف، ها أنتِ سيهام ديري، سيهام فعلي، عنداكِ نصائح بزاف. أختي إيمان شكرًا على النصائح بزاف اللي نصحتيني. كنشكر حتى الأخ ديالك حتى هو ما بخلش عليا بحكم التجربة ديالو الغنية عن التعريف في المجال ديال اليوتيوب. المهم كنشكر كاع الناس باش ما ننسى حتى شي واحد، كاع الناس اللي دعمني، كاع الناس اللي صيفطوا ليا يعني النصائح ديالهم، الناس اللي دعموني، اللي بارطاجاو لاشين مع صحاباتهم، مع الناس اللي كيعرفوا، الناس اللي اقترحوا عليا آراء وأفكار جديدة واللي صراحةً خديتها بعين الاعتبار وحطيتها، والله إلا حطيتها في المذكرة ديالي اللي دايراها خاصة غير بالأهداف. وإن شاء الله غادي ندير هداك الشي كامل اللي بغيتوه يكون في لاشين، غادي نديرو إن شاء الله. كيف ما كتشوفوا هاد هاد لا فيديو هذا قدامكم، واحد القاميله وفيها طوماط، فيها الثومه، فيها الملحه، وفيها زيت العود، وفيها الماء. غادي نوريكم كيفاش كنصاوب الطريقه ديال مطيشه ديال الحك اللي كتجي بنينه وما تقنعوش منها نهائيا. تقدروا ديروها في الحريره، تقدروا ديروها في البيتزا، تقدروا ديروها مع الزعلوك، مع شرموله، تقدروا ديروها في اي حاجه بغيتو. هاد لاصوص هادي كتجي بنينه كما قلت لكم وراها صحيه 100%. هنا عندي طوماط سوريز، كيف ما كتشوفوا عندي 6 ديال الضروس ديال الثومه، عندي زيت العود، غير واحد 3 ديال المعالق كبار ديال زيت العود. تما عندي كيلو ديال مطيشه سوريز، وعندي 3 ديال الكيسان كبارين كبارين البنات ديال الماء. غنديرهم كيف ما شفتوا في هذه القاميله هذه، وغادي نشعل عليهم البوطه، وملي غادي يطيبوا ان شاء الله غادي نوريكم كيفاش غادي ندير ليها
حيت ملي غادي طيب غادي نحكها، غادي نطحنها في واحد الطحانه. من بعد ما نطحنها بالقشور ديالها بالثومه ديالها بكلشي ليها بالماء ديالها حتى هو، غادي نطحنها. وهذيك الساعه غادي نعاود نرجعها طيب واحد شويه على ما كتقال. باش ما ننساش هاد الخليط اللي قدامي ديال المطيشه والثومه والزيت العود والملحه، راه فيه حتى 3 ديال المعالق كبار ديال الخل، لان الخل كله كنعرفوه كلنا حنايا الناس كنعرفوه بلي الخل فيه مواد حافظه. الوغ هذا الخل هذا كيخلي يعني لوغو بعدا كيجي بحال ديال مطيشه الحك ديال الزنقه. حاجه اخرى كيجي كيعطيه واحد يعني ممكن هاد المطيشه اللي غنطيبو غتصبر معنا مده طويله. كما قلت لكم انا غادي نردو يطيب على نار مهيله، ومن بعد غادي نرجع نوريكم اشنو كيفاش الطريقه باش غادي نطحنو، وغنوريكم من بعد ما نطحنو شنو غادي ندير له. خليكم معايا ونتمنى تعجبكم يعجبكم هذا لا فيديو هذا، تعجبكم الطريقه ديالي. وما تنساوش الناس جداد لايك وسبسكرايب، والناس القدام حتى هما ما ينساونيش من اللايك والتعليقات. كيف ما كتشوفوا البنات هاي المطيشه باقا سخونه، يلاه كي طفيت عليها دابا غادي نخليها حتى تبرد. ها نتوما كيف ما كتشوفوا حلوه ملي كتجي عليه، نتوما كتجي خاطره بزاف وبنينه وصحيه حيت طايبه غير بالثومه وزيت العود. ها نتوما دابا غادي نخليوها تبرد عاد باش غادي نديرها في الميكات وغنديرها في الثلاجه، وحتى الوقيته اللي غنبغي نستعملها وديك الساعه غادي نجبدها. نتمنى تعجبكم الفكره البنات، وما تنساوش التعاليق ديالكم. خليو لي التعليق ديالكم، قولوا لي كيف جاتكم الطريقه. تهلاو في راسكم، بيزو، سلامه. كيف ما كتشوفوا هنايا المطيشه اللي عندي ها هي طابت. كيف ما كتشوفوا طابت هي وهذاك الثومه اللي كنا دايرين معاها، غنخليوها هنايا جنب. غادي نجيبو هاد المطحنه اليدويه. الا كانت عندكم يعني الطحانه ديال الضوء استعملوها، انا كنستعمل هذه، كنفضل نستعمل هذه. خليكم معايا باش تشوفوا الطريقه كيفاش غادي ندير. غادي ناخذ الغرفه، غادي ناخذ مغرفه، غادي ندير بحال هكا. غادي نهز كيف ما كتشوفوا، غادي نهز المطيشه كامله هي وهذيك الماء اللي فيها والثومه حتى هي على هذا الشكل هذا. خليكم معايا باش تشوفوا كيفاش غادي نديرها. خليكم معايا. غادي نبقى نطحن على هذا الشكل هذا. حتى البنات كتجي مذاق رائع. غادي نستمروا على هذا الشكل هذا. يعني كنطحنوها هي والماء ديالها وهذيك الثومه اللي فيها. غادي نستمروا على هذا الشكل البنات حتى نكملوها في الطحان، وغنوريكم كيفاش كيجي، يعني كيفاش كتخرج لنا هذيك المطيشه كيفاش كتكون مطحونه.
نوريكم الشكل ديالها في الاخير. خليكم معايا. كيف ما كتشوفوا البنات، ها هي المطيشه ديالي جات على هذا الشكل. ها نتوما شوفوا كتجي رائعه. غادي نرجعها لهاد الكانيله اللي كنطبط فيها في الاول. كما قلت لكم كتجي بحال الشكل ديال مطيشه الحك. هانتوما كتجي خضره وزوينه بحال هكا. غادي نرجعوها وغادي نديروها كطيب. غنخليوها البنات كطيب حتى الاخر ونرجع معكم ونوريكم الشكل النهائي ديالها فاش كطيب. اللي نبغي نقول لكم ان اون فوا طيب المطيشه ديالنا غادي نديروها في ميكات، غنقسموها في ميكات باش كونصال الوقت اللي احتاجينا كناخذوا غير هذاك الميكات، كناخذوا كل مره ميكه وحده وكنستعملوها. هذه هي الطريقه ديالتي انا فاش كنحتفظ بالمطيشه. خليكم معايا باش غادي نرجعوها طيب، يعني غير حدها تخسر واحد شويه وغادي نطفى عليها. غادي نطفي عليها تقريبا المده كاع هي واحد 10 دقائق اللي غادي نخليها صافي، ماشي بزاف، حيت كيف ما كتشوفوا ديجا عندنا المطيشه خضراء. خليكم معايا.